دونك دابا غادي نمشيو ونشوفو لا سويت ديال هذا ياك. دونك بعد ما شفنا لي شارج ديكسبلوطاسيون غادي نمشيو دابا وغادي نتعرفوا على الريزولطا ديكسبلوطاسيون. قلنا الريزولطا ديكسبلوطاسيون غنشد هذوك لي برودوي ديكسبلوطاسيون كاملين اللي عندي وغنقص منهم هاد لي شارج اللي شرحناهم. دونك غنمشيو دابا لي برودوي فينونسيي. دونك لي برودوي فينونسيي سي تو سامبلومون شنو كيكونوا فيه؟ راه عندك تما في البلان كونطابل الصفحه 48 كيكونوا فيها برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون وكاينه اي اوتر عاوتاني كاينه غان دو شانج انتيري اي اوتر برودوي فينونسيي reprise financière transfert de charge. دونك انا غادي ناخذ كيلكو زيليمون غادي نشرحهم لك اللي كيتعطاو بزاف لي زيكزارسيس. عندك انتيري اي برودوي فينونسيي، عندك مثلا عندك دي برودوي فينونسيي داكوغ كتاخد عليهم دي زانتيري. الشركه عندها دي برودوي فينونسيي بحالاش مثلا بحال تي بي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك هادوك تي بي كتاخد عليهم دي زانتيري. هادوك لي زانتيري باغ اكزومبل ولا مثلا كتاخد عليهم كتدخلهم في لي برودوي فينونسيي. عاوتاني كاينه انتيري غوسو سور لي بري اكوردي بحال دابا مثلا لونتربريز سلفت لي بيرسونيل ديالها دي بري عطاتهم دي بري. دونك لا كونتر بارتي غتاخد ليهم دي زانتيري غيرجعوا داك البري وغادي تحسب عليهم دي زانتيري. دونك كيدخلوا في لي برودوي فينونسيي داكوغ. دونك فوالا دونك intérêt reçu sur les prêts accordés. دونك هاد intérêt reçu sur les prêts accordés بالنسبه للونتربريز فاش كتسلف لي بيرسونيل ديالها كتعطيهم ان بري اللي كان كونطابيليزيو في الكلاس 2 يعني بري ايموبيليزي داكوغ. بالنسبه لهاد لي بري راه ماشي غتعطيهم دي بري فابور، تحسب عليهم دي زانتيري. هادوك لي زانتيري اللي كتاخذهم من عند دوك لي بيرسونيل كتدخلهم في لي برودوي فينونسي. ولا بحال دابا مثلا اسكونت اوبتوني. ليسكونت اوبتوني حتى هو كيدخل في لي برودوي فينونسي. شنو هو اسكونت اوبتوني؟ بحال دابا انا فورنيسور وانت كليان بعتك واحد لو برودوي وقلت لك شوف الله يرحم لك الوالدين انا محتاج الفلوس غادي تخلصني قبل من لا دات دو شيونس وغادي نعطيك واحد ليسكونت اوبتوني. هذاك ليسكونت اوبتوني الدور ديالو هو انه كيخلصنا لو كليان كنعطيوه لو كليان ياك باش يخلصنا قبل من لا دات دو شيونس. دونك هذا كياخذو الكليان. بالنسبه لي سي ان برودوي فينونسيي. دابا بعد ما شفنا لي برودوي فينونسي غتمشي معايا لي شارج فينونسيي لي شارج فينونسيير. دونك لي شارج فينونسيير او à la fin es à la fin. دونك par exemple هاد لي شارج فينونسيير شنو هما ce sont des charges par exemple عندنا شارج d'intérêt بحال دابا مثلا لومبران اللي واخده الشركه من لا بنك راه كتخلص عليه دي زانتيري. دونك هادوك لي زانتيري كيدخلوا في دي شارج دانتيري دي شارج فينونسيير. بالنسبه لان اوتر اليمون كتشوف تما في البلان كونطابل الصفحه 48 في لي شارج فينونسيير عندك اوتر شارج فينونسيير بحال لي سكونت اكوردي. هذاك لي سكونت اللي عطاه الفورنيسور للكليان باش يخلصوا قبل من لا دات دو شيونس بالنسبه للفورنيسور راه واحد لا شارج اللي هي فينونسيير داكوغ. وكاين تما واحد بيرت دو شانج و غان دو شانج. هذيك بيرت دو شانج هذيك كنستعملوها في الحاله فاش كنتعاملوا مع كنديروا واحد لوبيراسيون ا ليترونجي وعندها علاقه بالدوفيز. دونك كنشوف الدوفيز واش طلع ولا هبط. الا كان هبط كيكون عندي بيرت دو شانج. الا كان طلع بالنسبه لي انا كنت فورنيسور راه رابح يعني داكشي اللي غيخلصني فيه طالع على داكشي اللي فاكتوريت عليه في واحد لا دات داكوغ. دونك عندها علاقه بالعمله. دونك الا عطاوها لك في ليكزارسيس غايقول لك يا بيرت دو شانج يا غان دو شانج. عطاك غان دو شانج عرف راه غتدخلها في لي برودوي فينونسيي. عطاك بيرت دو شانج غتدخلها في لي شارج فينونسيير.
بالنسبه لي برودوي نون كورون غتبع معايا تما في لي برودوي نون كورون. شنو كيكون عندك في لي برودوي نون كورون؟ كيقول لك هنا سو سون دي برودوي exceptionnels de l'entreprise, c'est-à-dire les recettes qui ne font pas partie de l'activité ordinaire de l'entreprise. Les produits non courants شنو هما ce sont des produits يعني هما واحد المداخيل اللي بالنسبه للشركات بالنسبه لها ce sont des produits اللي هما exceptionnels. فهمتوا؟ غير جاري بها العمل، ما كتوقعهمش، ما كيكونوش بزاف، يعني كيكونوا مره في شحال، مره في العام ولا جوج مرات في العام. فهمتوا؟ هاد المداخيل هادو كيجيو عن طريق بحال مثلا عندك واحد الكليان ما كنتي داير معاه، عاطيك واحد لي في وبغيتي تدفعو وقال لك ما تدفعوش في هاد الوقيته، زيد ليا شويه في المده وغادي نعطيك انتيري. داك الانتيري اللي كيعطيك حسب عليا انتيري، هذاك الانتيري اللي كيتحسب على الكليان ديالك كتدخلو فاش في برودوي نون كورون وقليل في هاد القضيه. بحال مثلا عندك واحد بيناليتي غوسو، واحد بيناليتي ديال واحد توصلتي بواحد البيناليتي، نتا براتيكيتي واحد البيناليتي على لو كليون ديالك، داكوغ، كتدخل في بيناليتي غوسو. حتى لي دون غوسو، الهبات اللي كيجوك من عند لي زاسوسياسيون باغ اكزومبل، ولا مثلا من عند دي زونتربريز، داكوغ، مثلا شركه كتوهب شي حاجه لواحد الشركه، دونك هذيك الشركه اللي كتاخذ ديك الهبه راه بالنسبه ليها راه هذاك راه سي ان برودوي نون كورون، سوا كيكون مالك سوا كيكون مهم. دابا بعد ما شفنا لي برودوي نون كورون غنمشيو نشوفو لي شارج نون كورونت. دونك لي شارج نون كورونت عندك تما في الصفحه 48 فيهم اشنو فيهم، ولكن قبل ما نمشيو لي شارج نون كورونت ولي برودوي نون كورونت، الريزولطا بعدا فينونسيي هي لي برودوي فينونسيي موان لي شارج فينونسيير. دونك راه كنذكرك بها باش ما تنساهاش. دونك نمشيو نكملو لي شارج نون كورونت. دونك هنا لي شارج نون كورونت، لي شارج نون كورونت زيد معاك هنايا جو ماكسكوز. بالنسبه لي شارج نون كورونت شنو هما واحد لي شارج اللي هما غير جاري بهم العمل وما كيكونش عندهم علاقه، يعني هما غير جاري بهم العمل، c'est-à-dire la dépense qui ne font pas partie de l'activité ordinaire، يعني ما كيدخلوش في l'activité ordinaire ديال l'entreprise. بحالاش مثلا عندي هنا autre charge non courante، دونك سي سون دي شارج اللي هما نون كورونت. بحالاش مثلا دونك انت عندك مثلا واحد الشيفور في الشركه كان غادي بواحد السلعه ياك، وشدوه الجدارميه في الطريق، تري بيان، دونك شدوه الجدارميه في الطريق غيخلص واحد البروسي. هذاك البروسي بالنسبه للشركه راه سيتون شارج نون كورونت، غير جاري بها العام، ما توقعهاش وما عندهاش علاقه بالاكتيفيتي ديالها، يعني كندخلوها في شارج نون كورونت، pénalité et amende fiscale, d'accord. وبالنسبة les dons accordés ce sont des charges non courantes. كذلك الشركة تقدر مثلا توهب ولا مثلا تعطي دي دون des associations ولا هذا لا كونتربارتي باش تبين هذيك الجمعية تبين السمية ديال الشركة، داكوغ. دونك كنتمنى ان نكون وصلت لك كل حاجه ولا كل اليمون ولا بارتي ديالو، داكوغ، يعني كل اليمون وشنو لي زيليمون اللي كيدخلوا فيه عندك تما في البلان كونطابل صفحه 48. وهنا دابا شرحت لك كل كومبوزون شنو هو شنو كيدخل فيه ايتترا. دونك شوف معايا هاد لابليكاسيون، داكوغ، اللي هي تري سامبل. دونك هنايا في لابليكاسيون نيميرو 1 عطيتها لك، هي سهله غير باش تولف شويه كيفاش تحسب شنو هي برودوي ديكسبلوطاسيون، كيفاش تحسب كيفاش تبريزونطي لو سي بي سي، كيفاش ترسم لو سي بي سي وتخرجو. دونك لو سي بي سي صفحه 48، داكوغ، هي هذيك باش انك تخرج لو سي بي سي، داكوغ. بالنسبه لو سي بي سي كيف اللي وريتك في الصفحه 48 غتحاول تخرج هاد لابليكاسيون وغادي تصيفطها من تخرجها الريزولطا افون الامبو اللي هي
le résultat courant plus le résultat non courant ياك هذيك الريزولطا غتصيفط ليا في الكونت دانستغرام ديالي ياك لو كونت دانستغرام ديالي غتصيفط ليا شحال خرجت لك باش نقول لك واش لابليكاسيون جبتيها صحيحه ولا لا. صيفطوا ليا في الكونت دانستغرام تما غنجاوبكم باسكو تما ما عنديش لي ميساج بزاف. صيفطوا ليا التخراج ديال السي بي سي ديال هاد لابليكاسيون داكور في الانستغرام باش نصححها معكم. عطيني غير الريزولطا افون امبو شحال خرجت لك. لابليكاسيون اش كتقول بريزونتي لو سي بي سي بور لي دوني سويفونت. عندك برودوي ديكسبلوطاسيون 20000 درهم، عندك شارج ديكسبلوطاسيون 30000 درهم، عندك برودوي فينانسيي 5000، عندك شارج فينانسيير 2000 درهم، عندك برودوي نون كورون 4000 درهم، اي عندك شارج نون كورونت 1000 درهم. دونك غتحاول تري سامبل هاد الشيء كامل اللي عطيتك هنايا غتحاول ديرو في واحد الطابلو اللي هو ديال سي بي سي. غتحط فيه لي برودوي ديكسبلوطاسيون شحال، لي شارج ديكسبلوطاسيون شحال، تحسب الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي هي لي برودوي موا لي شارج، من وراها تحتمل الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي غدير هنايا وتحسبها نتا. غتشوف تشد لي برودوي فينانسيي وغتنقص منهم لي شارج فينانسيير غيعطوك الريزولطا فينانسيير من ورا الريزولطا فينانسيير غتحسب الريزولطا كورون. الريزولطا كورون اش كتساوي؟ غتساوي الريزولطا ديكسبلوطاسيون بلس الريزولطا فينانسيير ريزولطا فينانسيي ياك. من ورا ما تحسب الريزولطا كورون غتمشي الريزولطا نون كورون، غتشد لي برودوي نون كورون تنقص منهم لي شارج نون كورون يعطيك الريزولطا نون كورون. ابري ما تحسب الريزولطا نون كورون غادي تمشي غتحسب الريزولطا افون امبو يعني الريزولطا سور ليكزيرسيس باش تشوف يعني تشوف واش عندك بيرت ولا بينيفيس. من ورا ما كتحسب الريزولطا افون امبو في ليكزامان ولا في شي اكزرسيس كيعطيك كيقول لك هذيك الريزولطا ولا هذاك البينيفيس اللي خرج لك الشركه كتخلص عليه واحد الضريبه اللي هي لياس غتشوفوها ابري في دوزيام اني ولا غتشوفوها في لا ماتيير ديال لا فيسكاليتي. هذاك الضريبه عندها واحد لوطو كيعطيه لك في التمرين. كتشد ديك الريزولطا كتضربها في داك لوطو ياك وكتحط لو مونطون ديالها و ابري كتحسب الريزولطا نيت دو ليكزرسيس. هذيك الريزولطا نيت دو ليكزرسيس كتشد الريزولطا افون امبو اللي حسبتي عليه لامبو وكتنقص من هذاك الضريبه ديال 30% لو طو نورمال ياك. هي كاينين دي طو مختلفين كل عام كيتبدل لو طو وكيعطيك الريزولطا نيت دو ليكزرسيس. دونك كنكون هنايا كملت معاك لو لايف ديال سي بي سي يعني كملت معاك الدرس ديال سي بي سي. غيبقى ليا معاك غير تصيفط ليا الكوريكسيون ديال هاد لابليكاسيون وفي جروب سور واتساب غادي نصيفط لك الدوزيام ابليكاسيون اللي غادي نشوفوا فيها لو فون ديال لو سي بي سي يعني هادوك لي برودوي ديكسبلوطاسيون. ما غنعطيكش لي برودوي ديكسبلوطاسيون غنعطيك كيلكو زيليمون وانت خصك تعرف بلا واش كيدخلوا في برودوي ديكسبلوطاسيون ولا مثلا شارج ديكسبلوطاسيون ولا هذا. دونك هنا ايطاب باغ ايطاب باش تعلم لو سي بي سي. دونك كنكون هنايا كملت معاك الدرس الاول ديال بلوتو الدرس الرابع ديال لا كونتابيليتي جينيرال اللي هو لو سي بي سي. دونك سي تري سامبل كنمشي معاك ايطاب باغ ايطاب باش كتحاول انك تتعلم وتشد وتميتريزي لو سي بي سي وتعرف كيفاش تتعامل معاه باسكو كور بلس ابليكاسيون بلس اكزرسيس. دونك دوزيام ابليكاسيون غتكون شويه فيها شي حاجه جديده غنصيفط لها ليكم في جروب واتساب ولكن قبل حتى تصيفطوا لي الكوريكسيون ديال لابليكاسيون الاولى اللي صيفط لكم باش تحاولوا انكم تحركوا شويه الستيلو وتحسبوا. دونك تبارك الله عليكم. كنشكركم بزاف وكنهنئكم على هاد ان هاد رغم هاد لا سيتوياسيون ديال بانديميك ديال كوفيد 19 رغم هاد لا سيتوياسيون رغم هاد القرايه عن بعد وهذا انكم عندكم لا موتيفاسيون وفريمون باغيين تقراو وفريمون كيعجبوني لي جون اللي حيت باش توصل
راه ماشي غتجي وتوصل، لا ضرب تمارين، تسول هذا، تقاتل، تفرج دي فيديو، تبني راسك، زعما تكون راسك براسك. ما تخليش ان تبقى معول على لي بروف، لا عول راسك عاون راسك براسك الا بغيتي توصل. داكوغ، دونك ما سخيتش بيكم، تهلاو في ريوسكم. نشوفكم في لايف جديد ان شاء الله، اللي هو غيكون عنده علاقه سواء بلو جورنال ولا باش بلا بالونس. داكوغ، ولا نشوفوا من وراء هادشي ان شاء الله نشوفوا ان ايتود دو كا اللي فيه هادشي كامل اللي درت معاك، من البيلون حتى لا بالونس، ولا من البيلون حتى لو جورنال، ولا من لو بيلون حتى لو سي بي سي، باش نحاولوا اننا نخدموا داكشي كومبلي. داكوغ، دونك تهلاو في ريوسكم وبريباريو، بداو الخدمه، راه ما بقى لكم والو. دونك ديما قول ما بقى والو باش تربح الوقت. داكوغ، دونك تهلاو في ريوسكم وتبارك الله عليكم، او برافو عليكم.